انا دابا راه التليفون. انا عندي تليفون كنعرف شحال جمعت. صافي. انا تنعرف لان التليفون، النمرة اللي عطيتها عندي الواتساب ديالها، كنعرف انا كاع اللي دخلها، كنعرف شنو كاين. لا صراحه، شوف، تبارك الله، عندو داكشي متقول وبلا كذوب بلا تحراميات. ممكن توضع على الارقام ديال التليفون، الله يحفظك، ارقام ديال التليفون ممكن تدرجهم شي ورقه، ها الله يرضي عليك. هادو ارقام ديال الهواتف كتحط، وكل رقم هاتف كيتحط شحال جمعت ديال الفلوس. يعني زيد، ها انتم كما كتشوفوا ما شاء الله. ممكن اخويا تجمع، دير الحساب تقريبا شحال تقريبا من ورقة تما عامره؟ كاين اخويا وحده. لا، عطاني نمرتك ميستر. اربعه اوراق. اربعة الوراق تبارك. جمعهم حساب اخويا. جمع اخويا الحساب تقريبا شحال غيكون تم، الله يحفظك. لان دابا حاليا الاخوان غنشوفوا، جزاكم الله خيرا، بالنسبة للمتتبعين اللي كيتبعونا في القناه، واش استجبوا للنداء ديال خالتي حكيمه؟ شحال وصلت ديال الفلوس وشحال باقي خاصها؟ 10 المليون تقريبا. 10 مليون شي حاجه، قريب 11 مليون. لا، 10 المليون ونص، انا عاقل. 10 مليون ونص. 10 المليون ونص اللي تجمعت. 10 مليون ونص. خالتي حكيمه، هاد الناس اللي تعاونوا معاك، شحال تقريبا المونطوات اللي كاينين تما بشكل اجمالي؟ 1000 درهم، 2000 درهم، كاين واحد السيد عطاه 5000 درهم، الله يجزيه بخير. 100 درهمات، كيصحاب 100 درهمات. 100 درهم. جوج ديال 100 درهم كاينين. كاين. ياك. 100 درهم كاين موجودين، الله يجازيهم بخير. الله يجازيهم بخير. لا، 1000. وراه 100 درهم، 100 درهم راه كتجمع تبارك الله. 500 درهم بزاف. 500 درهم حتى هي. كاينه. اللهم لك الحمد. يعني كما كتشوفوا الاخوان، كاين هنا 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 200 درهم، 500، 1000. كاين واحد السيد صيفط 2 المليون على ما اظن حتى هو. واحد السيد مليون. واحد السيد مليون، جزاهم الله خيرا. يعني 2000 درهم شنو بزاف. 2000 درهم حتى هما كاينين، الله يجازيهم بخير. يعني جميع المحسنين تقبل الله منكم. كاين مول 60 درهم. مول 60 درهم، كاين 60 درهم. يسهل عليهم. يعني اش كتقولي لهاد الناس اخالتي حكيمه؟ كنقول لهم الله يخلف عليهم والله يسهل عليهم. واول مرة فرحت. الحمد شحال لله. وانا معذبه. الحمد لله. اول مرة فرحت. الحمد لله. وكنشكركم اللي كتشوفوا فيا. الحمد لله. والله يهدي دوك اللي كانوا كيكذبوني. دابا الحقيقة تعرفات، حيت شحال داكشي كنت مخبيه في قلبي وما كنتش كنقولو. ما عمر شي واحد غيضيع بوليداتو في الزنقة ويبات فيهم. انا راني تعذبت. فهمتك، خير. ولكن هادشي اللي عطا الله على وليداتي، ما عندي ما ندير. خالتي حكيمه، بالنسبة لواحد السيد ايضا اتصل بيا، قال لي: خويا امين، ممكن تشوف ديك السيدة شحال وصلت؟ قلت له: ودي راه وصلت 10 المليون ونص. قال لي: سمعتها في الفيديو، شحال طلبتي؟ انا مني كذبت عليكم ما قدرتش نقول الحقيقه، خفت. قلت لكم انا 18 مليون، ما قدرتش 18 نقول مليون. لكم شنو هو اللي كاين. يعني كانت هي طلبت 18 مليون، وعلاش ذكرتي لنا انت 18 خالتي حكيمه؟ خفت غتقول لي الواحد بزاف ما غيدير معاك والو. حيت ديك الخاطر ملي جبت فاطمة الزهراء جبت بي، قالت لي: هاد المبلغ غتقولي بلا ما تهضري. صافي وخفت، مابقيتش كنقول الحقيقه. يعني وليتي كتقولي اللهم شوية كنقول ولا لهم بزاف. هذاك شوية وسكت الناس. حنا دابا خالتي حكيمه، نوعد باش وعدتك، قلت لك انا غنوقف معاك تتوصلي. الله يوصل عندك، الله يكبر بك. خير ان شاء الله. الله يكبر بك. دابا السيد اتصل بيا، قال لي: شو شحال وصلت؟ قلت له: وصلت 10 المليون ونص. قال لي: شحال باقي لي على 18؟ قلت له: 7 المليون ونص. قال لي: انا غنعطيها. الله يخلف عليك. يعني 7 المليون ونص كاينه، الحمد لله. يعني هذه كاينه. دابا السيد غدا غيفيرسيها لك. الله يسهل عليك. انا هذا هو جهدي لحد الساعه. عند هاد الولد والله تغيفرح. لا، الحمد لله. والحمد لله. عند هاد الولد والله. دابا محسن، الله يجعل سيدي ربي كما فرحني، الله يسهل عليك اسيدي. هادشي اللي غنقول لك، الله يجعل سيدي ربي ينقص من حسناتنا ويعطيك. هو الله يسهل عليك. الله يحفظك. فرحتينا، ما نكذبش عليك، وفتحتي لي واحد الباب، الله يفتح لك بيبان الخير. اللهم امين يا رب العالمين، اللهم امين. هذا المحسن هذا راه من هذا المحسن من تماره، هو راه من تماره، وقال لي سير. يعني هو داكشي اللي في قلبه، داكشي اللي سمع. قال لي داكشي اللي بقات على 18، بغى يتكلف، والحمد لله انا راه قلت لي داكشي اللي درتي بقى. بصمة مع الله كبيره، صدقني درتي بصمة كبيرة ودرتيها في الحقيقة ماشي في الكذوبه خويا. الله الله يجزيك. يسهل عليك. الله يحفظك اخي محمد من تماره، جزاك الله خيرا. فكيتي الدين على هذه السيده، نطلب الله عز وجل يفك عليك الكرب والهموم كاملة ان شاء الله. هادشي اللي كاين. دابا خالتي حكيمه، انا داكشي باش وعدتك وصلت معاك ليه. دابا غيبقى الاشكال هو انك انت كتسالك قلتي كثار من 18. الحمد لله، بارك. وكيبقى المشكل هو علاش قلتي 18؟ ما قدرتش، انا خفت. هي المشكل اللي كاين دابا، جاو عندنا الناس وقالوا لها هذا المبلغ اللي قلتي كنحضر ليه انا، راه هذا الشيء راه ما يمكنش يعطيوه لك عباد الله، راه غادي يشوفوك وكيقولوا لك كنتي نصابه. هاد الهضرة ما تجبديهاش، خذي بالوحدة بالوحده. ولكن مهما قلتي ليها، بغيت الحقيقة والصراحه، احنا جينا وقلنا لك الصراحه. كيتسالى اكثر. راه كيتسالى اكثر. عيالات، باقي شي اضافه؟ الله يسهل عليك. الله يسر لك خير، الله يرحم الوالدين. الله يعمركم. والناس اللي تيقولوا لاباس عليها، الله ياخذ فيهم الحق. ها؟ الله ياخذ فيهم الحق. اتقوا الله، اتقوا الله في هاد السيدة راه غارقة. يعني الاخوان، حاليا الموضوع اللي كيناقشوا العيالات هنا، كيقول لك اودي الغلط اللي درنا، عاونا جارتنا حكيمة بالربا. هادشي اللي سمعت. تعاوننا بالربا، غدرنا غلط. يعني شنو كان عليك ديري؟ كان علينا نحاولوا نعطيو هذاك الشيء اللي عندنا وما ناخذوش. ونحبسوا، الله يرضي عليك. ما ناخذوش. لان هاد الربا هي اللي غرقاتها. الربا غرقتها. الربا غرقاتها. حتى انت الحاجة سوريا. اهم شيء جميع المحسنين اللي كيهمونا حنا، المتتبعين اللي تعاونوا مع خالتي حكيمه، قسما بالله الا عندها ديون. هادشي دابا شناه وتاكدنا منه مجموعين. حالتها كي دايرة، طلع عليها ولدها كي داير مسكين. يعني الحاجة اللي كنأكد لجميع الناس في هذا الفيديو، اقسم بالله العلي العظيم لا خالتي حكيمة عندها ديون، اقسم بالله لا مهددة بالسجن، وهي كتقول ما كيهمنيش الحبس. شكون كيهمك خالتي حكيمة؟ الناس نفكهم. الناس تفكيهم. الناس نفكهم حيت عديت عليه بصراحه. جيرانك والاصدقاء فيا خير. اللي داروا فيك الخير، بحال هاد السيدة وهاد السيدة وهاد السيدة وهاد السيدة وهاد السيدة، هادو اللي تعاونوا معاك، يعني هادو هما اللي الله كيهم. نفك الدين وندير شي بيعه وشريه ونبقى نخدم على راساتي ان شاء الله، ان شاء الله. باش نخلص كرايه ونعيش. يعني اهم شيء الاخوان، الحمد لله، هذا شرف لينا كمغاربه، كمتتبعي قناة فيسبوكي حر. 18 مليون في اقل من اسبوع انت وصلتيها، واش خير ولا ماشي خير؟ الحمد لله. ولكن الحقيقة هي ماشي 18 بوحده اللي ما خاص. قدرتش نقول، خفت. علاش ما قدرتيش تقول؟ خفت، ما قدرتش نقول. لا، كيقول مناش لي كنتي خايفة؟ كيقول لي كتكذبي. حيت كيصيفطوا لها ال commentaire. كيقول لي انت كذابه. شحال تقريبا بغيتي دابا توصلي ملي لحقتي ل 18؟ حنا بغينا نتعاونوا معاك. كاين دابا ناس مستعدين ملي شافوا هاد الحقائق وهاد الريسيات. انا الخوت كنشرط عليكم شرط واحد، غتهاجموا صحاب 100 درهم، راه قادرين انكم تحققوا المستحيل. راه قنطرة بنيناها ب 100 درهم ان شاء الله. خالتي حكيمة، شحال باقي خاصك تقريبا؟ والله ما عرفت ما نقول. تقريبا، الله يرضي عليك. يقدروا عليه يديروا يعاونوني به. حاليا دابا علاش اتفقنا 14 مليون غنعطيوها لختها اللي رهنت ليها دارها واللي تبعت دارها كما كتقول. ختها سخسختها مسكينه. مشات ليها الدار ولات دابا في الكرا. عاد دابا غنبداو بهاد العيالات هادو. لا، غتعطي لهاد السيدة. هاد السيدة 6 المليون. 6. غتعطيكم 4، غتعطيوها 4، تبقى ليها 2. هكاك، وهاد السيدة حتى هي. تبعوا هاد السيدة وسيروا، خليوني انا الاخرى. انت الحاجة توريه الاخرى. هما هادو راه قيدناهم. اذا الاخوان، الحاجة اللي درت معاها، قيدت السميات ديال جميع العيالات اللي كيتسالوها وتخلص عليهم القروض. خالتي حكيمة، دابا شنو غنقولوا للناس؟ الله يرضي عليك، كما قلنا لهم 18 ودابا نقدروا نقولوا لهم باش حنا حتى هما يتشجعوا ويتحمسوا. الله يرضي عليك. اللي يقدروا يزيدوا لي يزيدوه لي. لا، قولي شحال. ما عرفتش شنو غادي نقول لهم. ما عرفتش شحال باقا. بحال دابا في واخا، المحسن انا باقا ليا عام و3 شهور. فهمتك، يعني دابا فهمتك دابا. 35. لا، فهمت كلامك، فهمت كلامك. اذا الخوت غنمشيو ان شاء الله، غتمشي دابا للقروض الصغرى. نعم. وغتاخدي كل وحده من هاد السيدة اسماء. شحال باقي كتساهل، وغيعطيوك الريسيات مكاشين، وغنجي عندك ان شاء الله. دابا انا اللي عليا غنقول لجميع الناس هجموا عليها وتعاونوا معاها وزيدوا تعاونوا معاها. انا كنقول الله يجازيكم بخير، 100 درهم هي مبلغ بسيط، ولكن 100 درهم في 100 درهم في 100 درهم قادرين ان شاء الله نفكوا الديون كاملة. يعني كما قلنا سابقا، هذا مجمع الخير غيستمر ان شاء الله. رقم التليفون راه هو هذا، هو عندها. اللي versa 100 درهم في ال compte ديال الجمعية يحاول يصيفط ليها ال reçu باش نجي انايا نشوف شحال ديال الريسيات تجمعات، وكنسينو ليها الشيك وكنعطيوه ليها باش تادي هاد القروض اللي عليها. الله يسهل عليكم، حتى انا راني ختكم خالتي حكيمه، الناس ما كانتش كتيق فيك، هذا هو ما كانوش المشكل. كيتيقوا فيا بالخوف ديالي. ما كنخاف، ما كان ما كيتيقوش. ما قدرتش. كيشوفوك كديري فيديوهات بزاف. كندير فيديوهات بزاف وبعت وجهي وبعت الدم ديالي ودم ولادي. ولكن ما عمرك بينتي الريسيات. اللي بغى يشوف فيا يشوف فيا بعين الرحمه، نفك هذا الشيء وندير شي حاجة نخدم فيها باش نعيش مع وليداتي. شنو هو المشروع اللي تبغي ديري يا خالتي بغيت حكيمة؟ ندير انا البيع والشراء، نبيع التواب ونبيع داكشي، خدمتي. خدمتك. نديرها البيع والشراء. نخرج نبقى نجيب السلعة ونبيع ونشري. فين غتبيعي؟ عند في اليوتيوب ديالي ونكري شي حانوت. فهمت. ونبيع ونشري ونرجع للاصل ديالي باش نعيش وليداتي ونخلص الكرايه. انا تقارت في الكرا. فهمتك يا دابا الكرا ب4 شهور ما مخلصاش، والله ما مخلصة، كنخلص ديال اختي ما كنخلصش ديالي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. وجارنا الفوقاني والله تا هو اللي كيخلص الضوء. مسكين، الله يدير شي تاويل الخير. عيالات، الله يرحم الوالدين. الزيارة. ها. شكرا على الزيارة. الله يحفظك تاتي، شكرا جزيلا. طريق السلامة. الله يطول عمرك، الله يجيب لك الشفاء اختي جميع. الله يحفظك، الله يحفظك اختي امينه. غنقول لك. الله، اش غنقول لك، الله يحفظك والله اللهم يخليك ديما الفوق. يا ربي هذا هو اللي امين غنقول. يا ربي آمين. الله يسلمك حاجة عمرك. سورية الله يسلمك عمرك. عندك تعايريني في التعليق عاوتاني. هادشي بغا ندير عليك فيديو بالله. عادي فيديو، خذي راحتك. واخا خديت تصويرتك درتها. خذي راحتك، لا خذي، لا ماشي مشكل، الحمد لله حنا كنتعاونوا في الخير. كنشكركم اولدي بزاف على هاد السيدة جارتنا، على الخير اللي درتو فيها، الله يرحم لكم الوالدين. بلا جميلة، لا بلا جميلة. الله يخطيك. الله يحفظك. وقف معاك ما خاصكش. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الناس الله يوقف معاهم. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. امين. هاد 13 مليون هاد الفضل كيرجع لك حتى لله عز وجل. حتى وحنا سبب. لا انتم سبب ولكن الله يحفظك. الفضل كيرجع لك. اللهم لك الحمد. شنو اللي جمع لك هادشي؟ الثقة، الناس اللي ثقة فيك. شوفي. ماشي نصاب. لا لاحظي واحد الحاجة، هاد التليفون انا ما كنبغيش نستقبل التبرعات، كنعطي التليفون مباشرة. خالتي حكيمة، كيف بقيتي شوية؟ خالتي حكيمة هاي. الله يسهل عليكم. حتى انا بغيت نفرح ب طه. طه. حتى حاجة والو، ما والو، ما درت لولدي والو. السبوع باغا ديري، السبوع باغا ديري الفيسه، خير ان شاء الله. باغا ندير. ما يكون الخير ان شاء الله، تفكي الكريدي ديالك ويكون خير. دابا اش كنتسالوك حنا؟ الا ركزتي معايا شنو طلبت منك دابا؟ طلبتي معايا الرواسب ونمشي في المستقيم. الله يرضي عليك، الريسيات ديال كل مرأة كتسال. صافي. فكوا دابا مع اختك، غتجيب لنا واحد الورقة كتابيه ان شاء الله وغتسلميها المبلغ ان شاء الله، وديك الساعة غنشوفوا مع هاد الناس اللي بقى. صافي. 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 اللهم يسر. يسهل. اذا الخوت، خالتي حكيمة ميساجات راه واضحين، راه كاريه عندها ثلاثة الوليدات، ها مرت ولدها، الولد راه مشلل كما شفتوه، راه ما تيتحركش، امور راه واضحة الاخوة. صافي خلينا نعس مسكينه خليه. اذا خويا محمد من تماره، جزاك الله خيرا اخي العزيز، 7 مليون ونص راه جات في بلاصة، كنأكد لك هذه المعلومات. عاد زيادة على دار عندها الدوايات، وري الدوايات شحال عندها ديال الدواء خويا محمد؟ تقريبا شحال ديال الدواء شحال ديال الدواء كتشري؟ كل شهر 26000 ريال. 26000 ريال ديال الدواء. هاد الدواء هذا هو اللي الدواء ما كتشري. كنشريش كاع، انا ما بقيتش كنشري الدواء كاع. هاد الدواء هذا الاخوان ديال المرض النفساني ياك؟ هذه المرض النفساني. شكون كيتناولو؟ نوال ومحسن. نوال ومحسن. هي دابا علاش واش كتشربوا؟ معناتها ولات معصبة، شافتني انا مرات ملي جاني داك السرطان مرضت وداك الشيء اكتئبات، قالت تاهي. غنموت وغنخليها. فهمتك. حتى هي ولات مريضه. حتى هي ولات كتشرب هاد الدواء بحال محسن. هكا. يعني الاخوان الناس اللي كتقول كومونتيرات سيئه، راه كنقول لكم راه كديو الذنوب. حاولوا انكم ما تبقاوش تظنوا بالناس ظن السوء، الله يجازيكم بخير. يعني السيدة هازه واحد الحمل ثقيل جدا، هازه الهم ديال جيرانها، هازه الهم ديال الصديقات اللي تاقوا فيها، هازه الهم ديال ولدها اللي مريض. ولكن الله سبحان الله العظيم. لا الحمد لله دابا غيتيقوا فيك، والله العظيم لا غيتيقوا فيك. اقل شيء الاخوان غديروا j'aime لهذا الفيديو هذا باش توصلوا لناس اخرين اللي يقدروا يعطيو على الاقل 100 درهم لاختي حكيمة. غتزيدوا نقول لكم تعاونوا معاها، وبعد اسبوع عاوتاني غنجيو نشوف شحال جمعتي ان شاء الله. سهل عليكم اخويا. الله ييسر لك خالتي حكيمة، الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله ييسر الامور، الله يحفظكم. السلام عليكم.